عصيت الله يوما غافلا؟ أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك. السلام عليكم، جمعة مباركة للجميع، مساء النور، تقبل الله منا ومنكم ان شاء الله. بارطاجيونا ال live، live خفيف ظريف. الناس اللي ما تعرفش الحانوت، هاي l'ANEM تاع مدينة العلمة، هذه l'ANEM تاع العلمة. voilà، الناس اللي ما يعرفوش المحل راهو ساهل ماهل كيما الكاطو، ساهل يهبل. route nationale، وهذه ال rond-point تاع مسعود زوغار هاي هنا، وهذه l'ANEM تاع مدينة العلمة، الملحقة المحلية للتشغيل العلمة ANEM. نقص الموسيقى اختي، انا جيت. لأطعت خالقك الذي رباك، لأطعت خالقك الذي رباك. voilà راهي اناشيد اختي دينية، لا اله الا الله محمد رسول الله. والدروع على اليمنى دوك تشوفوا واش كاين واش ما كاين جديد، راهو كاين خير كبير تاع فخار ان شاء الله. وندوروا منا على اليمنى كيما l'ANEM، ها l'ANEM خليوها ديما على اليمنى تاعنا وندوروا. voilà الناس اللي ما يعرفوش المحل يتبعوا juste ال live هذا برك، يتبعوا الفيديو هذا يلحقوا طول الحانوت، خاطرش بزاف يلحقوني هكذا les messages وين الحانوت، وبزاف يعيطوا يقولوا وين جا المحل، راهو ساهل خلاص. voilà هاو المحل وين جا، هذا المحل تاع الاحذية، وهذا المحل تاع القماش، والمحل تاع الاواني هون. ها صبرنا تشوفوا دقيقة برك. المهم راهو كاين بربي ان شاء الله خير كبير تاع فخار. voilà يا بسم الله يا رب. الرجال واش مينو جرب زين هذا؟ لا زعما قال لي هنا ان شاء الله مازال ما فرغتهاش عصام. هذا هو المحل. دوك شوية نطرحوا لكم السلعة. المهم راهو خير كبير تاع فخار ان شاء الله. بزاف les modèles، بزاف les modèles تاع البوبيطات تاع les soupières. المهم راهو خير كبير. مصطفى الله يبارك اخويا، راك الخير. الجمعة ماكش قاعد اخويا، انا الجمعة ونخدموه، ما كانش ال repos خلاص. انا في طول تحطيم الاسعار ال repos بزاف ما كانش. لا اله الا الله محمد رسول الله. كاين soupière صغيرة، كاين soupière كبيرة. دوك نطلعوا لكم السلعة تشوفوها بربي ان شاء الله. راهو خير كبير، راهو خير كبير باذن الله تعالى. مرحبا بكم، بارطاجيو لنا ال live، والعشيه ان شاء الله كالعادة رانا تكون لكم فيها live باين. ما ترقدوش باك، استناو حتى نطرحوا السلعة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زهره قالمه، زهره تاع قالمه، هاي ال soupière تاعك راهي هنا، راني جبتها لك معايا. هاي ال soupière تاعك، هاي ال soupière تاعك، راك تشوفي فيها ولا ما تشوفي فيها؟ راهو كاين الطاجين تاع المطلوع، كاين الطاجين تاع كسرى، كاين خير كبير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بارطاجيونا ال live وكثرونا les commentaires. على بالي نشيد ولكن ما نقدرش نحطوها في اليوتيوب، فهمتني، عليها حقوق. تما تخمي غير في روحك، معليش نشوف من دارك. انا نحيناك الموسيقى ورانا خليناها على هواك كيما تحبيتي، راهي voilà. ها هي الشانه تاع نسيبنا، هذه الشانه تاع راجل اختي. ها والله تاع راجل اختي، وراي ماريا، وراي وماريا وحاضره ثانية. صبروا تشوفوا هذاك، تشوفوا ماريا. ماريا كنتي تسوقي؟ هذه ماريا، هذه المزوزه تاعنا الله يبارك. ديري لهم واحدة هكذا ترى. صحيتي يا ماريا، صحيتي. هذه هي ماريا جوري، ربي يحفظها ان شاء الله وربي يرزق الجميع ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. voilà، هات شوف parasol، نركبوا parasol ونفرغوا السلعة تحت.